هذه هي القميجه الاخرى. شوفوا يا البنات هذا اللون هذا، هذا اللون هذا يعني زوين، عجبني بزاف. درت معاه هذا الزيف هذا، مازال ما عرفتش شنو غادي ندير معاه بالضبط، اش من لون. السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم يا ربي تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم غنخرجكم معايا للسوق، غادي نمشي للسوق الاسبوعي هنا في ايطاليا. نمشيو نشوفوا السوق الاسبوعي كي داير. حتى هنايا راه عندهم السوق الاسبوعي، هي بحال المغرب. كيبيعوا الخضرة، كيبيعوا الحوايج، كيبيعوا اي حاجه، الصبابط اللي بغيتي كتلقاه تما. ودابا غادي نمشيو ونشوفوا كي دايرين الاجواء، واش الناس محترمين المسافة ديال البعد، واش الناس دايرين الكمامة واش لا، وداكشي كلشي غادي تشوفوه معايا في هذا الفيديو هذا ولا ال vlog هذا. وهانتوما معايا، يلا ندور لكم الكاميرا باش تشوفوا الطريق. هذه هي الدخلة ديال السوق خوت هكايا الشكل. كيبيع الثواب، كنحشم انا نصور في السوق هكايا. الزيغه ديالك بحال عزيزتي ماشي ديالك، الا غير بحال الزيغه مزيان. داير 5 اورو. هذا خفيف، شتي سخون هذا البيضاء ولا البيض قلتي هذا زوين. هذا فيه سبروتا وزوين هذا ونار. لا هذا سخون، كان داز عندي هذا الشكل سخون. بارد هذاك السوق. ولا كتمشي بارد. كتباهم. شوفوا البنات شحال زوينة هاد الصنداله ديال الشيبانيات. زوينة هذه الماركة. هما غير كيدوزو وقتهم وصافي. هادو غير كيدوزو وقتهم وصافي. مزيانه، ماركة مزيانه هذيك كيدوزو وقتهم. نديرو 3000. هادو 5000 كيدوزو وقتهم. هذا كيحطوا لك الجيل، كيحطوا الجيل مع les gants بحال هكايا، كيحطوا هكا الجيل مع les gants هكا. هما البنات بغيت نشارك معكم داكشي اللي شريت هاد القميجه هادي ها هي. بالنسبة هكايا 3/4 وقيله، اللي بغى يلبس معها شي body من التحت او شي حاجة يلبسوا معاها، واللي كيقدر يلبس بحال هكا راه ماشي مشكل. المهم نتوما على حساب الصديفات هكايا. صافي درت ليها هاد الزيف هادي، خديتها ب5 اورو. الزيف تا هو كذلك خديتو وقيله بشي 7 اورو، 7 اورو الزيف، وهادي 5 اورو، يعني رخيصة القميجه، بس 5 اورو راه ما كايناش، ما عرفتش نلقاوها شي بلاصة. وهذا تا هو خديته. هانتوما البنات، عجبني انا تيعجبني هاد التخربيقات هكايا، هاد التخرخيشات في الصيف نلبسهم هكايا. هذا خديته البنات باورو، هانتوما شفتو، يعني غير هكايا لبسو هكا صافي مع الكولج. دابا نمشي نلبس لكم وحده اخرى. دابا هادي هي القميجه الثانية اللي شريت حتى هي. هانتوما كما كتشوفوا ال style ديالها ثاني مغاير على هاديك. كاينه فيها هاد اللعيبة هادي، بغيتو تشدوها تجمعوها، بغيتو تطلقوها بحال هكا تطلقوها على حساب نتوما اشنو بغيتو. هاي شفتو، بغيتو تجمعوها جاكم الصهد اولا هكايا مضيق عليكم جمعوها، تخلوها هكا خلوها، يعني كاين هاد الديكور وهاد الديكور. وها هي دايرة بحال لابسه قميجه من التحت، هي غير هكايا ديكور شفتو. وكذلك فيها هاد ال col هذا بحال زعما اللي لابسه قميجه ولابسه فوق من هاد اللعيبة هادي، وهكا كتجي حتى هي على هاد الشكل. الثوب ديالها خفيف يا البنات وزوين ديال الصيف هانتوما صافي. حتى هي زوينة، حتى هي ب5 اورو، لا غلا على مسكين. انا درت معاها هاد الزيف هذا، نتوما شوفوا شنو بغيتو تلبسوا معاها، تلبسوا معاها ال gris ولا هاد اللون ال rose خفيف ولا اللي بغيتو، كيبقى لكم حرية الاختيار. ودائما مع الاكسسوارات. هذا كذلك حتى هو خديته ب7 اورو. ها هو الشكل تاعو هكايا داير هاد اسبرو هكايا فيه هاد النقيطات صافي. هكا كتجي مع الجين ومع السبادري، تلبسيه مع الجين ديالك اللي بغيتي، مع السبادري اولا صنديله اولا اللي بغيتي نتيا. ودابا ندوزو للقميجه الثانية. هذه هي القميجه الاخرى. شوفوا يا البنات هذا اللون هذا، هذا اللون هذا يعني زوين، عجبني بزاف. درت معاه هذا الزيف هذا، مازال ما عرفتش شنو غادي ندير معاه بالضبط، اش من لون. درت معاه هذا، المهم ما تديوش على الزيف. قولوا لي نتوما شنو غادي يجي معاها، شنو الزيف، قولوا لي الاختيار ديالكم، واش غادي يجي معاه ال gris واش الكحل واش. ها هي راه قصيرة، شفتوا الديكور ديالها كي داير زوينة، دايرة هكا من هنايا وطويلة شوية من هنايا. بالنسبة للبنات اللي كيبغيو تقدروا تلبسوا مع دوك السراول العراض هكايا، تاخذوا شي سروال في الكحل اولا شي حاجة في الابيض اولا اللي عجبكم نتوما. ها هي الثوب ديالها يا سلام نتوما، الثوب ديالها زوين بزاف بزاف، عرفتي واحد الثوب ما نقولش لكم. وكذلك حتى هي ب5 اورو، لا غلا على مسكين. هاد الزيف كلهم خديتهم البنات ب7 اورو، هاد الزيف هادو خديتهم ب7 اورو، شوية دايرين ولكن معليش، حيت هما made ديال الايطالي باردين. وهذه هي القميجه ديالي هانتوما فيها هاد الصيفات، وهي قصيرة شوية بالنسبة للبنات اللي بغاو يلبسوا سروال عريض يلبسوه، راه ما كاين حتى شي مشكل. واللي بغى يلبس البنات اللي كيلبسوا الجين وداكشي يلبسوا الجين مع شي سبرديله زوينة مع شي صنداله، وهادشي اللي كاين. نتمنى يعجبكم. ياي. شوفوا معايا دابا هاد القميجه هادي البنات، زوينة طويلة، هادي زوينة، والثوب ديالها بلا ما تشد ليا رجليا، انا لابسه غير الصنداله ديال ميكا في الدار، ما بغيتش نلبس شي حاجة هكايا. هانتوما زوينة بزاف، طويلة يا بناتها، والشكل تاعها رائع جدا، الالوان كذلك خفافين في هذا الصيف، الناس اللي كيبغوا الالوان كخفيفه، الزريق مع القهيوي مع الشويبي. درت معاه هاد الزيف هذا في الابيض هكايا ولا blanc cassé. نتوما بغيتو ديروا الزيف في الزرق، بغيتو ديروا الزيف في القهيوي، اللي عجبكم نتوما. الشكل تاعها في اليد دايرة هنايا بحال هذا الشكل هكايا، شفتوا زوينه. شفتوا هنا كاين الصداف، ندور لكم باش تشوفوا كيفاش كتجي هكا. صافي زوينة خفيفة طويلة وب5 اورو كما قلت لكم. البنات عجبوكم هاد الحوايج؟ قولوا لي في التعاليق، اللي بغا نشري ليه شي حاجة ولا نصيفط ليه من هنا شي collier ولا شي حاجة يقولها لي في التعاليق ونتقدى ليه ان شاء الله ونصيفط ليه ال collier ديالو، وديك الساعات نتفاهموا. المهم ها نتوما البنات 5 اورو. هاد الزيف هذا خديته ب7 اورو دائما كما قلت لكم، خديتهم كلشي ب7 اورو. ودائما les accessoires ميكان ديالي، الخريخشات خريخشات. يلا نمشيو نلبس. ها نتوما القميجه الاخرى هادي في هذا اللون هذا موطارد وقيله، حتى هو كذلك واحد الثوب زوين بزاف بزاف. شوفوا الثوب ديالو كي داير زوين، ما كيتكمش ما والو. شفتوا حتى هي قصيرة شوية من اليدين هكايا. انا درت معها هذا الزيف هذا، تقدروا تلبسوا معها الزرق لان حتى هذا اللون كيجي مع الزرق. انا لبست مع هذا شوية في هذا اللون ديال هذا، ماشي مشكل الزيف، نتوما شوفوا اشنو كتبغيو. حتى هي واسعة واسعة، كيدخل معاك البرد. ها نتوما واسعة كذلك من هنا، اللي بغى يلبس body اولا دوك هكا اللي كيتلبسوا يلبسهم بحال هكا، كتجي في ال rond الشكل. بحال هكا تجي زوينة واسعة، نتوما واسعة كيدخل معاك الهواء فهاد الصيف هذا. هادشي البنات، نتوما الزيت نتوما اختاروا اللي بغيتو. دائما القميجه خديتهم كلهم ب5 اورو، كلشي هادشي شفتو معايا 5 اورو. ها نتوما فيها هاد الصدايف هكايا من هنايا، الزيف تا هو ب7 اورو. انا راه ما عمرني خرجت شحال هادي، ما عمرني خرجت البنات، وشي 3 شهور ولا 4 شهور من حيت بدا هاد الحجر الصحي ما عمرني تقديت شي حاجة. اليوم قلت غادي نخرج، لبست كمامتي خرجت، لقيت هاد القوامج هادو راني شاركتهم معكم. خديت كذلك هاد الزياف، بزاف ديال الزياف هاد الشكل هكايا اللي فيه هاد الهدوء من هنايا. نتوما هذا طويل فيه هاد الزريق هذا، شفتوا نقدر نيت يجي مع هاد الصفر هذا. 3 منهم الزيف هذاك 3 اورو، هذاك الزيف ديال 3 اورو ماشي 7 اورو. هاد الزيوفه دايرين 3 اورو هاد البنات، 600 ريال، 3 اورو. حتى هذا ب 3 اورو. شفتوا في هاد الهديبات عجبوني من هنايا، نتوما شفتوا كي دايرين والشكل هذا. وشوفوا معايا هاد اللون واعر، بلاتي نلبسو لكم هذا واعر يا البنات، حتى هو اللون ديالو زوين. بسيره انا قنجي تا هو نلبسو لكم. هانتوما هاد الزيف هذا لبستو مع هادي، ولكن انا ما عجبنيش. المهم انا غير لبستو لكم باش هكا تشوفوا اللون ديالو. خصو هذا خديته ب 3 اورو. بالنسبة لهاد الزيف هذا خصو يتلبس مع شي حاجة بالزرق، باش نشوف ندير لكم هادي غير قميجه مهم عادية بحال الفراشة بحال هكايا. شفتوا بحال دابا هاد الزيف هاد الصفر هذا غادي نلبسو مع شي حاجة في ال bleu marine بحال هكا في هاد الزرق، ومع الجين السبادري ديالي ديال الصيف تكون تتنفس، وها اللبسه ديالي خفيفة. دابا نمشي هادي ب5 اورو هاد القميجه. قولي الناس كي جاتكم واش مزيانه ولا؟ قولوا لي في التعاليق كي جاتكم هاد اللبسه هادي، وواش جا معاها هاد الصفر ولا لا. انا نبدا المهم حيت كل واحد شنو كيعجبو. قولوا لي في التعليق واش جا مع هذا ولا جا مع واش ما جاش معاها. هذا هذيك قلت لكم 5 اورو، الزيف ب 3 اورو، هاد الخريخيشات باورو 10 دراهم. هانتوما اللي كيعجبو هاد التخرخش. نمشي دابا نلبس الاخرى. دابا لبست لكم هاد القميجه اخرى في الكرونه. هانتوما حتى هي فيها هاد اللعيبة هادي من اليدين، بغيتي تلقيها كتلقيها شتي، ولكن كتبان ليا انها خصها تجمع. حيتها طويلة نجمعوها. غير وريتكم بالنسبة للبنات اللي سميتو صافي، معليش خليها حتى ها هي لقيت ليها اللعيبة ديالها. غادي نجمعها هنايا هانتوما هكا، هنا كتجي تعيش مزيان واخا هكاك. شفتوا وشفتوا هاد التقطيعه كي دايرين ليها عجباتني من هنايا، التقطيعه هكا دار بحال زيكزاك ولا ما عرفت كيفاش يقولوا. هانتوما واسعة دائما مع الوسعيه هاد الصهد. والثوب ديالها هكا طايح، كتحسوا به طايح طايح وخفيف وبارد. درت مع هاد الزيف هذا خديته ب 3 اورو. شوفوا يا البنات كي داير فيه هاد الهديبات عجبوني. المهم انا لحت عليه الزيف، ما درت لا filet لا حتى حاجة، شديت الزيف درت ليه بر وريحت عليا ما فيا ما بقى يشد من هنا ويطلق من هنا. ديك الساعة نتوما باش غادي تخرجوا راه ضروري غتقادوا الحالة مزيان وتشدوا الفنيدات ديالكم وتزيروا. هنا غير لحتو هكا باش كتشوفوا معايا وصافي نشارك معكم. وهذا عجبني بزاف هذا اللون هذا ب 3 اورو، قلتها ليهم 3 اورو. هذا حتى هذا ب 3 اورو حتى هو. باقي خصني نطوي كلشي هادشي. شوفوا الصفر مع الصفر مع الكرونه. هادي دائما 5 اورو القميجه البنات. ها نتوما واسعة ما مزيره ما حتى حاجة. شفتوا taille وقيله taille عندهم unique اللي taille كيف كيقولوا بالمغربيه، اي واحد يقدر يلبس هادي. البنات اللي كيلبسوا XL. ها هي القميجه الاخرى حتى هي في هاد الالوان البارده. شوفوا معايا البنات هاد الالوان ال rose مع الشويبي مع هاد الالوان هكايا. خديت مع هاد الزيت هذا ب 7 اورو حتى هو فيه هاد اصفر هكايا نتوما، وراه طويلة راه واصله حدا الركبة. شفتوا بحال هكا. وهاد ال sac هذا خديته حتى هو، هذا خديته عليه شحال هذا زعما عندي شحال هادي. فاش كان واقيلا داك التخفيض ديال، كان واحد التخفيض خديته في التخفيض تقريبا 20 اورو ياك، شي 20 اورو. هذا 4000 ريال نتوما بحال هكا. كتجي حتى هي زوينة، الالوان ديالها خفافين بزاف. هكا كتجي في اليد ديالها التقطيعه، هاد التقطيعه هكا عطيناها في اليد هكايا زوينة. نتمنى يعجبكم هذا الشيء البنات وتكونوا استمتعتوا معايا بهذا الشيء هكايا ديال هذا اللباس هكا اليوم. وهانتوما قولوا لي واش عجبكم، الا ما عجبكم قولوا لي، قولوا لي اشنو الراي ديالكم نتوما. انا بعدا المهم عجبوني لحد الساعة، لان حتى الثمن ديالهم راه رخيص 5 اورو 1000 ريال ما داش ما جات. نشرو هكايا خوامج اللي غادي يدوزو لينا هاد الصيف نلبسوهم. دابا نوريكم واقيلا الزياف ياك. دابا هاد ال sac هذا ها هو تا نوري لكم، واخا ما باقي مازال كاع ما كنهزو. شوفوا باقي الميكا ديالو. خديتو هذا من التخفيض فاش كان واقيلا في شهر 12 واقيلا. ها هو ديال كاربيسا، هاد الماركة معروفة هنا في الطاليان. نتوما زوين فيه السميطه ديالو، الا بغيتي ديريه بالسميطه الا بغيتي ديريه بالسميطه كديريه بالسميطه. شفتوا وعطا الله فيه، عرفتي باش عجبني، عطا الله فيه جياء زعما دوك السناء كيفاش كنقول لهم هكايا هادو، عطا الله فيه فين تخشي زعما عامر ب شفتوا كي داير زوين. اللون ديالو كذلك خفيف، راه حتى هو هذا شريتو مع هذا، خديتهم في نفس البلاصة حتى هو من الماركة ديال كاربيسا. اما ديروا هذا هكا واما ديروا هذا هكا. يا ربي باش قلبتو واقيلا هكا. بغيتي ديروا ليه الصمطه ديروا ليه الصمطه اللي عجبكم نتوما. ها هي القميجه الاخرى في ال rose، هاد الالوان هادو الباردين. شوفوا معايا هاد الالوان في ال rose وفي الزرق وفي الخضير. المهم هاد الالوان هكا 5 اورو دائما البنات. لا غير على مسكين. الزيف خديت ليها هاد اللون هذا في الغويز تا هو خفيف فيه هاد اسبرو. درت ليها هاد ال sac نتوما بحال هكا. ها هو هذا خديتو تا هو، هذا خديتو فاش كان تخفيض في واقيلا في في شهر 12. زوين. طح. كاين هاد ال sac اخر تا هو، الا بغيتو تهزوه بحال هكا، راه فيه هذا تا هو باقي جديد، باقي كاع ما استعملته. فيه الصمته ديالو باش عجبني، عامر. شوفوا شوفوا كي داير، عامر بهذوك الجياب ودوك السناسل، عطا الله فين ديري الخير. ها وفي هذا اللون هذا عجبني هنايا، هاد الصفير هكايا، بغيت نزيد بحال هكا، كيعجبني مع الشيكه. تقدري تهزيه بحال هكا، ولا تقدري تهزيه ديري ليه تركبي ليه هاد الصميطه ديالو وتهزيه بحال هكا طويل بحال هاد الشكل هكا طويل. صافي. هاد التقطيعه شفتو كي دايرة من هنايا هكا، هي كتجي طويلة. طويلة القميجه، ماشي زعما قصيرة ولا شي حاجة. صافي. ونتمنى يعجبكم يا ربي هاد الشيء هذا، هاد الحوايج. نوريكم الزيف اللي خديت. عندي هاد الزيف هذا في الخضر، عندي هاد اللون، عندي كذلك هاد اللون. هادو خديتهم ب 3 اورو يا البنات، طوالين على ما تدوري فيهم. هاد اللون هذا شفتو حتى هو راه زوين. بلاتي واش كيبان لكم؟ كيبان لكم؟ واش كيبان لكم مزيان؟ هاد اللون عجبني بزاف، هاد القهوي. شوفوا هاد الخضر وريته لكم. هذا حتى هو بحال هذا اللي كاين لابسه، ولكن هذا فيه واقع شوية ديال فيه الصقلي ولا ما عرفت شفتوا. هاد القليبات كنهديهم لكم، كله عمر قلوبه. هاد الكريم راه باقي كاع ما طويتهم. مهم نوريكم دابا. هذا تا هو في الكري زوين، فيه تا هو شوية ديال الصقل اللي كيبري واحد شوية على هكا، ما عرفتش كيبان لكم. هاد اللون هذا، هاد اللون عجبني بزاف بزاف. عجبني بزاف هاد اللون. زعموا بحال هاد الالوان، زعموا عليهم لانهم تا هما كيجيو زوين في اللباس. هانتوما باش نشوف الزرق هذا حتى هو راه وريته لكم. عرفتي هذا زوين طويل بزاف، وفيه هادو من هنايا. وهذا الشيء اللي كاين هذا النهار هذا. كنتمنى ان هذا الفيديو هذا نال الاعجاب ديالكم. ما تنساونيش اخوتي باللايكات وبالتعليق، واللي كيشوف الفيديو ديالي اول مرة ما ينساش انه ينضم لهذه القناة. كنقول لكم احبكم في الله جميعا، ومع السلامة الى فيديو قادم بحول الله تعالى. السلام عليكم.